هاي سيدي، هذايا فيديو من وسط chambre نتاع اوتيل في ياسمين حمامات، عاطينه 4 نجوم، فهمتني؟ كان وصلت وصلت، كان ما وصلتش الله لا باش وصلت. انا نعمل فيها على خاطر بلادي، نتمرمد انا الليلة خويا، فهمتني ولا لا؟ وما يجيش client من درا منين جاي اول مرة لتونس يطيح في البيت هذيا هكا. يا سيد وزير الفلاحه، وزير الفلاحه، وزير السياحه، تفضل خويا، خليك وحدك وحدك، انت وضميرك وانت امورك. شوف العرض، هذه بيت متاع اوتيل في ياسمين حمامات 4 نجوم. قسما بالله العظيم ال ressort تقعد لهنا على الجريه هذه، ال ressort الحديد تحس به، فهمتني؟ ما نحكيلكمش على الريحه، فهمتني ولا نتاع la moisissure والواحد والندى ولا. شوف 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 les mobiliers نتاع بيت اوتيل 4 نجوم في ياسمين الحمامات. ها اخزر، ها ها، والادهى والامر شوف العرض يا سيد وزير السياحه. سامحوني على فظاعة المشهد، او نوريكم، فهمتني ولا، de passage. Bon، هذايا détail قدام باش نوريه لكم، لحظة، هذايا détail. شوف خويا، ها ها يا سيدي، تفضل، ها شوف ال climatisation، ال climatisation ما نحكي لكمش. شوف هاك الندى وك الحالة وك الدنيا وك الواحد، فهمت؟ شوف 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 ال poubelle، شوف شوف ال poubelle، معناها client كيف يجيك، شوف شوف قصدرية، ها ها شوف اخسر، ها اي معايا، هذوما حاجات vite fait. ها اخزرك الباب، تفضل. Le pire، client يدخل، يا ربي العمل عليك، جاي للتواليت، حاشاكم وحاشا قدركم، سامحوني على فظاعة المشهد، اما il faut dénoncer ces choses-là. Voilà voilà، نقسم بربي يشهد علي العالي نلقى هكاك، فهمت؟ باش نكذب عليه هنا؟ ها فهمت؟ هذه بيت البانو، ها زعما زعما poubelle حاطينها غادي، حاشاك، ها poubelle هذه، ها مالا كيفاه هاكا poubelle في نزل 4 نجوم في ياسمين حمامات. ما شاء الله ما شاء الله على بلادي وين وصلت وللتطور، فهمتني ولا، والتقدم والصورة المزيانة اللي وصلت لها بلادنا. ما شاء الله ما شاء الله. تقول انت خلينا ناخذ السرير هذا، ها تفضل يا سيد وزير السياحة، بالله كان جابتك ساقك نهار اعمل طلة في ياسمين حمامات. هاني مانيش باش نسميه l'hôtel، فهمتني؟ شوف ما شاء الله، شوفك المنظر، شوفك الراحة النفسية اللي تحس بها كي تجي ياسمين الحمامات، فهمتني؟ انت سايح امريكاني ولا انجليزي ولا انا تونسي مش مشكل، هاي دار هنا تروح نبات في دارنا، يخلف عليا ربي في الفلوس اللي دفعت، فهمتني؟ Voilà، اخزر لك الموكيت وك الدنيا. اما انت سايح انجليزي جاي انت وعائلتك، فهمتني ولا، باش تاخذ suite كيما هك، فهمتني، فيها ثلاثة فروشات ويعطوك ال suite هذيا، وانت دافع دم قلبك وجاي لتونس فرحان خاطر سمعت عليها حوايج باهين، وخاطر ريت بحر مزيان، وخاطر ريت تصاور مزيانين، خاطر فما عباد تخدم في خدمة مزيانه، فهمتني، ويسوقوا في تصويره مزيانه لتونس. كي تجي للاوتيل هذا يا سيد وزير السياحه، ها واش تلقى؟ ها وين يحطوك؟ ها وين يحطوك؟ شنو هو الانطباع اللي تاخذه وشنو هي الصورة اللي تروح بها؟ تحيا تونس، وان شاء الله، فهمتني ولا، العباد اللي تحب تخدم البلاد هذه تخدم بالرسمي. هذوما العكعاكه، هذوما العكعاكه وك جماعة من تحت الطاوله. هذا اوتيل 4 étoiles، هذا اوتيل 4 étoiles، هذا اوتيل مخلينه ومعطينه 4 étoiles ومخاتلينه وينشط وكذا. سبحان الله، بعد يقول لك تونس ما فيهاش رشوه.